أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. جديوي فتحت له 8 أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. لجنة التدر وزيب وطلق ولو كي كما فوقي ورموزيبا عند فزيلة داغينا مجد يسري بقيو ذكر بات دا ذكر ما تبطل دير بوختنو دنيات يجي أكسر بوليانو زمانغا ومن برمان يسكري يسيرو تاويل ما لا حقيقة كسوك إنما ناسي سينزوري بكي أو سيزد بكي جدي أذكارنا أو دي وچتو مسائلنا زمون دير بوختاني جدي أغا ندي خبر